السلام عليكم أعزائي المشاهدين. نتمنى أن تكونوا بأفضل صحة وسعادة. أهلا وسهلا بكم جميعا في فيديو جديد عن موضوع شائك وخطير. فهناك الكثير من الأسئلة والخوف والرعب الذي ينتاب العالم منذ بدء تفشي فيروس كورونا المستجد كوفيد-19 من مدينة ووهان بالصين في ديسمبر الماضي، والذي تجاوز عدد إصاباته عالميا ما يزيد عن نصف المليون مصاب، وعدد الوفيات أكثر من 25 ألف شخص للأسف الشديد. ولقد جمعنا لكم كل المعلومات المتوفرة عن هذا الفيروس الخطير، من طبيعته وطرق انتشاره وأعراضه وطرق الوقاية، وكذلك بعض الاحتياطات التي يجب على المصاب بكوفيد-19 أن يبتعد عنها، فقد يكون لها أثرا ضارا. وكذلك في آخر الفيديو بعض الأنواع من الأدوية المخففة للأعراض والمساعدة على الشفاء، والتي تستخدم في الحجر الصحي للمصابين بالفيروس، وطرق الوقاية والعلاج المنزلي المساعد، والمطهرات الكيميائية التي تقتل الفيروس، والتي يجب رشها على بعض الأماكن لمنع انتشاره والحد من أثره المميت. ونتمنى السلامة لكل شعوب العالم بصفة عامة. ونبدأ على بركة الله. أولا، ما هو فيروس كورونا؟ في البداية، اسم فيروس كورونا كلمة لاتينية تعني التاج، حيث أن شكل الفيروس يأخذ شكل التاج عند العرض بالمجهر الإلكتروني. وقد أطلق على الفيروس العديد من الأسماء، واتفق مؤخرا على تسميته بفيروس كورونا. وكورونا هي فيروسات متنوعة تنتمي إلى إحدى العوائل الفيروسية الكبيرة المعروفة بتأثيرها على الإنسان والحيوان، وتسمى باسم كورونا فريدي. وظهر منها قديما فيروس متلازمة الشرق الأوسط، وكذلك فيروس سارس. وتتميز هذه العائلة الفيروسية أثناء تكاثرها بأنها عند وصول مادتها الوراثية إلى سيتوبلازم الخلية المصابة تعامل كمرسال الحمض الريبوزي النووي، بمعنى أن خطوة النسخ مستثنى في دورة حياة فيروسات هذه العائلة، مقارنة بالفيروسات الأخرى مثل فيروس الإنفلونزا، حيث خطوة النسخ تكون أساسية في تكاثرها. ولذلك ربما يكون تكاثر فيروسات كورونا أسرع من غيرها لغياب خطوة النسخ. ولإيضاح الفكرة، في الإنسان أثناء تكاثر المادة الوراثية يتم نسخها إلى مرسال الحمض الريبوزي النووي، ثم تترجم إلى بروتين. وفي فيروسات كورونا تترجم مادتها الوراثية الحمض الريبوزي النووي مباشرة إلى بروتين. وإن فيروس كورونا المكتشف مؤخرا، والذي أطلق عليه كورونا المستجد أو كوفيد-19، يسبب التهاب قناة التنفس العلوية، وبأعراض مشابهة للإنفلونزا مثل العطاس، وانسداد الجيوب الأنفية، وإفرازات مخاطية من الأنف، مع ارتفاع درجة حرارة الجسم لتصل إلى حوالي 39 درجة خلال 24 ساعة من بدء الأعراض. وأيضا قد يؤدي إلى إصابة حادة في الجهاز التنفسي السفلي والالتهاب الرئوي. وبالإضافة إلى التأثير على الجهاز التنفسي، فإن فيروس كورونا المستجد قد يؤدي إلى فشل الكلى، مع نسبة احتمال لوفاة المصاب تصل ل2%، وتتعدى ذلك بكثير لو كان المصاب مريضا بأمراض أخرى مزمنة، أو كان كبيرا في السن، أو يعاني من نقص في المناعة. وعادة ما تكون هذه الأعراض خفيفة ومتدرجة، ويصاب بعض الناس بالعدوى دون أن تظهر عليهم أي أعراض، ودون أن يشعروا بالمرض. ويتعافى معظم الأشخاص بنحو 80% من المرض دون الحاجة إلى علاج خاص. ثانيا، هل هناك توقعات سابقة بظهور فيروس كورونا المستجد وتحوره؟ هناك دائما توقعات بتحور الفيروسات بناء على الخبرات المكتسبة عبر تاريخ التعامل مع الفيروسات. وظهرت مثل هذه التحورات في عدة فيروسات، أشهرها الإنفلونزا وكورونا وغيرها، ولكن من المستحيل تحديد كيف ومتى وأين يحدث التحور. لذلك تركز منظمة الصحة دائما على أهمية التأهب والاستعداد، واستكمال البنية الأساسية في مختلف البلدان لسرعة التصدي والاستجابة لأي تحور فيروسي. ثالثا، كيف ينتشر مرض كورونا المستجد؟ كمعظم الفيروسات التي تصيب الجهاز التنفسي، ينتقل المرض عن طريق تلوث الأيدي والرذاذ، والمخالطة المباشرة مع سوائل وإفرازات المريض، وجزيئات الهواء الصغيرة، حيث يدخل الفيروس عبر أغشية الأنف والحنجرة. ويعتبر العطاس أحد طرق نقل الفيروس، فينتقل المرض نتيجة استنشاق الرذاذ التنفسي من المريض، أو عن طريق الأسطح الملوثة مثل الوسائد والألحفة ومقابض المترو والمصاعد، والتلامس المباشر مثل المصافحة والأحضان، وغير المباشر بلمس أي أشياء مصابة.
من شخص مصاب لمسها سابقا. وقد يصل الأمر لتداول العملات والأوراق وغيره. فالفيروس يعيش على الأسطح الرطبة ما يقارب 3 أيام، وعلى الأسطح الجافة 3 ساعات، فيجب الحذر منها وغسل الأيدي بمطهر كحولي. كما سنذكر طرق الوقاية في آخر الفيديو. وقد ثبتت قدرة الفيروس على الانتقال بين الناس، كما ثبتت إصابة عدد من العاملين في المجال الصحي عن طريق العدوى من المرضى. وتوصي منظمة الصحة العالمية العاملين في مجال الرعاية الصحية باستخدام الإجراءات الوقائية من الأمراض التنفسية عند الكشف على المصابين بالفيروس. ولذا فمن الأهمية بمكان الابتعاد عن الشخص المريض بمسافة تزيد على 1 متر على الأقل. رابعا، هل يمكن أن ينتقل فيروس كورونا المستجد عبر الهواء؟ تشير الدراسات التي أجريت حتى يومنا هذا إلى أن الفيروس ينتقل في المقام الأول عن طريق ملامسة الرذاذ والأسطح المصابة لا عن طريق الهواء. خامسا، هل يمكن أن يصاب المرء بالمرض عن طريق شخص عديم الأعراض؟ تتمثل الطريقة الرئيسية لانتقال المرض في القطيرات التنفسية التي يفرزها الشخص عند السعال. وتتضاءل احتمالات الإصابة بمرض كوفيد-19 عن طريق شخص عديم الأعراض بالمرة. ولكن العديد من الأشخاص المصابين بالمرض لا يعانون إلا من أعراض طفيفة، وينطبق ذلك بصفة خاصة على المراحل المبكرة للمرض. ولذا فمن الممكن الإصابة بمرض كوفيد-19 عن طريق شخص يعاني مثلا من سعال خفيف ولا يشعر بالمرض. سادسا، من الأشخاص المعرضون لخطر الإصابة بمرض كورونا المستجد؟ قد يكون الأشخاص الأكبر سنا أو من لديهم حالات مرضية مثل السكري وأمراض القلب أكثر عرضة للإصابة بدرجة حادة من المرض. وهذا مشابه لما يحدث عند الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي الأخرى مثل الإنفلونزا. ولتجنب هذه المخاطر يجب الحرص على ضبط مستوى السكر بالدم مع مراعاة الالتزام بالاشتراطات الصحية العامة، حيث ينبغي غسل اليدين بالصابون لمدة لا تقل عن 20 ثانية بشكل منتظم، مع مراعاة تنظيف الفراغات بين الأصابع وظهر اليد أيضا، فضلا عن تجنب التجمعات البشرية بقدر المستطاع. سابعا، هل المضادات الحيوية فعالة في الوقاية من كورونا المستجد أو علاجه؟ لا تقضي المضادات الحيوية على الفيروسات، فهي لا تقضي إلا على العدوى الجرثومية. وبما أن المرض سببه فيروس، فإن المضادات الحيوية لا تقضي عليه، فلا ينبغي استعمال المضادات الحيوية كوسيلة للوقاية منه أو علاجه، ولا ينبغي استعمالها إلا وفقا لتعليمات الطبيب لعلاج حالات العدوى الجرثومية. ثامنا، هل هناك لقاح أو دواء أو علاج لمرض كورونا المستجد؟ لا يوجد حتى يومنا هذا لقاح ولا دواء محدد مضاد للوقاية من مرض كوفيد-19 أو علاجه. ومع ذلك فينبغي أن يتلقى المصابون به الرعاية لتخفيف الأعراض، وينبغي إدخال الأشخاص المصابين بمرض شديد إلى المستشفيات، ويتعافى معظم المرضى بفضل الرعاية الداعمة. تاسعا، كم تستغرق حضانة فيروس كورونا المستجد؟ مصطلح الحضانة يشير إلى المدة من الإصابة بالفيروس إلى بدء ظهور أعراض المرض، وتتراوح معظم تقديرات فترة حضانة مرض كوفيد-19 ما بين يوم واحد و14 يوما. عاشرا، هل يمكن أن تنتقل عدوى مرض كوفيد-19 إلى البشر من مصدر حيواني؟ فيروسات كورونا هي فصيلة كبيرة من الفيروسات الشائعة بين الخفافيش والحيوانات، ويصاب الأشخاص في حالات نادرة بعدوى هذه الفيروسات التي ينقلونها بعد ذلك إلى الآخرين. ومن الأمثلة على ذلك أن فيروس كورونا المسبب لمرض الالتهاب الرئوي الحاد المعروف باسم سارس الذي ارتبط بالقطط، وكورونا المسبب للشرق الأوسط التنفسية الذي انتقل عن طريق الإبل. ولم تتأكد حتى الآن المصادر الحيوانية المحتملة لمرض كوفيد-19. ولحماية نفسك عندما تزور أسواق الحيوانات الحية مثلا، تجنب الملامسة المباشرة للحيوانات وللأسطح الملامسة للحيوانات، وتأكد من اتباع ممارسات السلامة الغذائية الجيدة في جميع الأوقات، بتوخي العناية الواجبة عند التعامل مع اللحوم النيئة والحليب الخام وأعضاء الحيوانات لتلافي تلوث الأغذية غير المطهوة، وتجنب تناول المنتجات الحيوانية النيئة أو غير المطبوخة جيدا. 11. هل يمكن الإصابة بمرض كوفيد-19 عن طريق حيواني الأليف؟ لا توجد أي بيانات تشير إلى أن الحيوانات المنزلية أو الأليفة مثل القطط والكلاب قد أصيبت بعدوى مرض كوفيد-19.
أو يمكنها نشر الفيروس المسبب لهذا المرض. 12. كم من الوقت يظل الفيروس حيا على الأسطح؟ يبدو أنه يشبه في ذلك سائر فيروسات كورونا، وتشير الدراسات إلى أن فيروسات كورونا قد تظل حية على الأسطح الجافة لبضع ساعات، وعلى الأسطح الرطبة لعدة أيام، وقد يختلف ذلك باختلاف الظروف، مثل نوع السطح ودرجة الحرارة أو الرطوبة البيئية. إذا كنت تعتقد أن سطحا ما قد يكون ملوثا، نظفه بمطهر عادي لقتل الفيروس وحماية نفسك والآخرين، ونظف يديك بمطهر كحولي أو بغسلهما بالماء والصابون، وتجنب لمس عينيك أو فمك أو أنفك. 13. هل يمكن أن ينتقل فيروس كورونا المستجد عن طريق أشياء مثل العملات المعدنية والأوراق النقدية؟ خطر الإصابة بفيروس كورونا المستجد نتيجة ملامسة أشياء بما فيها العملات المعدنية أو الأوراق النقدية أو بطاقات الائتمان ضعيف بعض الشيء، ولكن من المحتمل حدوثه. 14. هل يمكن أن ينتشر فيروس كورونا عن طريق الهواء لمسافات طويلة؟ ثبت أن فيروسات كورونا هي فيروسات لا تنتشر عن طريق الهواء لمسافات طويلة، وكورونا المستجد ينتقل أساساً عن طريق الرذاذ الذي يفرزه شخص مصاب أثناء السعال أو العطس، أو عن طريق قطيرات اللعاب أو إفرازات الأنف، ولا يمكن أن تنقل هذه القطيرات بالهواء لمسافة بعيدة بسبب ثقلها. 15. هل درجة الحرارة العالية ومجففات الأيدي المتوفرة في المراحيض العامة والماء الساخن فعال في القضاء على فيروس كورونا المستجد؟ مجففات الأيدي ليست فعالة في القضاء على فيروس كورونا، وربما الماء الساخن بدرجة عالية يكون له تأثير في قتله، وقد يموت الفيروس من زيادة حرارة أشعة الشمس العالية، فالأشعة فوق البنفسجية تتسبب في قتل جزء كبير منه، وتؤثر بنسبة كبيرة في انتشاره. ولحماية نفسك من الفيروس الجديد، يجب المداومة على تنظيف اليدين بواسطة مطهر كحولي. 16. هل يساعد رش الجسم بالكحول أو الكلور في القضاء على فيروس كورونا الجديد؟ رش الجسم بالكحول أو الكلور لن يقضي على الفيروسات التي دخلت جسمك بالفعل، بل قد يكون ضارا بالملابس أو الأغشية المخاطية كالعينين والفم. مع ذلك فإن الكحول والكلور كليهما قد يكونان مفيدين لتعقيم الأسطح، ولكن ينبغي استخدامهما وفقا للتوصيات الملائمة. 17. هل تعمل اللقاحات المضادة للالتهاب الرئوي على الوقاية من مرض كورونا المستجد؟ لا توفر اللقاحات المضادة للالتهاب الرئوي مثل لقاح المكورات الرئوية وغيره الوقاية من فيروس كورونا المستجد، فهذا الفيروس جديد تماما ومختلف، ويحتاج إلى لقاح خاص به، ويعمل الباحثون على تطوير لقاح مضاد لفيروس كورونا المستجد. ورغم أن هذه اللقاحات غير فعالة ضد فيروس كورونا المستجد، ولكن يوصى بشدة بالحصول على التطعيم ضد الأمراض التنفسية لحماية صحتكم. 18. هل يساعد غسل الأنف بانتظام بمحلول ملحي أو تناول الثوم في الوقاية من العدوى بمرض كورونا المستجد؟ لا يوجد أي دليل على أن غسل الأنف بانتظام بمحلول ملحي يقي من العدوى بمرض كورونا المستجد. أما الثوم فيتميز باحتوائه على بعض الخصائص المضادة للميكروبات، ومع ذلك لا يوجد أي دليل يثبت أن تناول الثوم يقي من العدوى بمرض كورونا المستجد. 19. ما هي المطهرات الكيميائية التي تقتل فيروس كورونا؟ لا تقضي الزيوت على فيروس كورونا المستجد، ولكن هناك بعض المطهرات الكيميائية التي تقتل فيروس كورونا على الأسطح، وتشمل مطهرات تحتوي على الكلور وغيرها من المذيبات، والإيثانول بتركيز 75%، وحمض البيروكسي أسيتيك، والكلوروفورم، ولا توضع على البشرة أو على الوجه أو أسفل الأنف. فهذه المواد الكيميائية ليست للبشرة، ولكن لغسل الأيدي بمحلول مخفوف منها، وترش بها الأسطح التي يعتقد أنها مصابة. 20. هل يمكن لمن شفي من مرض فيروس كورونا أن يصاب به مرة أخرى؟ نعم، إذ تبين أن بعضا ممن أصيبوا من قبل بكورونا المستجد وتعافوا منه قد أصيبوا به مرة أخرى بعد شفائهم. 21. ما الحجر الصحي والعزل الصحي؟ الحجر الصحي إجراء يخضع له الأشخاص الذين تعرضوا لمرض معد، وهذا إذا أصيبوا بالمرض أو لم يصابوا به. وفي الحجر الصحي يطلب من الأشخاص المعنيين البقاء في المنزل أو أي مكان آخر لمنع المزيد من انتشار المرض للآخرين.
ولرصد آثار المرض عليهم وعلى صحتهم بعناية. أما العزل الصحي فهو إجراء أكثر فصلا للأفراد الذين يعانون من مرض معدٍ، والذين قد ينقلونه بسهولة. وفي العزل يبقى هؤلاء الأفراد منفصلين عن الآخرين، عادة داخل منشأة للرعاية الصحية، ويكون لدى الشخص المعزول غرفته الخاصة. ويتخذ القائمون على الرعاية الصحية احتياطات معينة للتعامل معه، مثل ارتداء ملابس واقية. 22. كيف يهاجم فيروس كورونا جسم الإنسان؟ أول منفذ للاتصال بكورونا المستجد هو الرئتان، وهو يهاجم مجموعتين محددتين من الخلايا في الرئتين. إحداها تسمى الخلية الكأسية، والأخرى تسمى الخلية الهدبية، وتنتج الخلايا الكأسية المخاط، الذي يشكل طبقة مرطبة على القناة التنفسية. وهذا أمر مهم للمساعدة في الحفاظ على رطوبة الرئتين، وبالتالي الحفاظ على الصحة. أما الخلايا الهدبية فهي خلايا لها شعيرات تتجه نحو الأعلى، ووظيفتها أن تقوم بتجريف أي مادة مؤذية عالقة في المخاط، مثل البكتيريا والفيروسات وجزيئات الغبار، باتجاه الحلق للتخلص منها. بالمقابل يصيب فيروس كورونا هاتين المجموعتين من الخلايا، ويبدأ في قتلها، وتبدأ أنسجتها بالسقوط والتجمع في الرئتين، وتبدأ الرئتان في الإصابة، مما يعني أن المريض يصاب بالتهاب رئوي. وهناك مشكلة أخرى، وهي أن جهاز المناعة في الجسم يحاول الرد، لأنه يدرك أن الجسم يتعرض للهجوم، وقد يؤدي هذا إلى فرط في المناعة، وعندها يقوم جهاز المناعة بهجوم كبير يؤدي إلى إتلاف الأنسجة السليمة في الرئة، وهذا أيضا قد يجعل التنفس أكثر صعوبة. كما أن الفيروس لا يهاجم الرئتين فقط، بل يهاجم أيضا الكلى، مما قد يقود إلى الفشل الكلوي ولاحقا الموت للأسف. 23. ما هي طرق الوقاية من كورونا المستجد؟ تجنب حضور الفعاليات والتجمعات الكبيرة. تجنب المخالطة اللصيقة مع أي شخص مريض أو لديه أعراض. حافظ على وجود مسافة بينك وبين الآخرين. إذا كان مرض فيروس كورونا منتشرا في مجتمعك، فقد تكون معرضا بشكل أكبر لخطر الإصابة بدرجة حادة من المرض. اغسل يديك كثيرا بالماء والصابون لمدة 20 ثانية على الأقل، أو استخدم مطهرا يدويا يحتوي على الكحول بنسبة 60% على الأقل. غطي فمك وأنفك بمرفقك أو بمنديل عند السعال أو العطس. تخلص من المنديل بعد استخدامه. تجنب لمس عينيك وأنفك وفمك، حيث تلمس اليدين العديد من الأسطح ويمكنها أن تلتقط الفيروسات. وإذا تلوثت اليدان، فإنهما قد تنقلان الفيروس إلى العينين أو الأنف أو الفم، ويمكن للفيروس أن يدخل الجسم عن طريق هذه المنافذ ويصيبك بالمرض. تجنب مشاركة الأطباق وأكواب الشرب وأغطية الفراش والأدوات المنزلية الأخرى إذا أحسست ولو بعرض واحد من أعراض المرض. نظف وطهر يوميا الأسطح التي تلمسها بشكل متكرر. إذا كنت مريضا فالزم منزلك ولا تذهب للعمل أو المدرسة أو الجامعة، وكذلك الأمر بالنسبة للأماكن العامة، إلا إذا كان ذلك بهدف الحصول على رعاية طبية. تجنب استخدام وسائل النقل العام إذا كنت مريضا. تجنب تناول اللحوم والأعضاء الحيوانية النيئة أو غير المطبوخة جيدا. تجنب الاقتراب من الحيوانات الحية. وإذا كنت مصابا بحالة مرضية مزمنة، وكنت معرضا بشكل أكبر لخطر الإصابة بحالة حادة من المرض، فيفضل أيضا أن تستشير طبيبك إذا كانت لديك حالة صحية تجعلك أكثر عرضة للإصابة بالتهابات الجهاز التنفسي. إن اضطررت إلى الخروج تجنب الاقتراب من الناس عامة، وبالأخص الأشخاص الذين يبدو عليهم المرض. واحرص على غسل يديك قدر الإمكان. تجنب لمس الأسطح ذات الاستخدام الكبير في المناطق العامة، كأزرار المصعد ومقابض الأبواب ومصافحة الآخرين وما شابه. وإن اضطررت للمس شيء، فاغسل يديك بعد لمس أي سطح في الأماكن العامة. عقم منزلك للتخلص من الجراثيم، واتبع روتينا يوميا لتعقيم الأسطح كثيرة الاستخدام، كمفاتيح الإضاءة ومقابض الأبواب والمراحيض والحنفيات والمغاسل والهواتف الخلوية. تجنب الازدحامات وخاصة في المناطق ذات التهوية القليلة. تجنب الرحلات البحرية والرحلات الجوية غير الضرورية. ابقى في منزلك قدر الإمكان في حال ظهور حالات عديدة من فيروس كورونا المستجد لتقليل فرصة إصابتك. ولكن تأكد من توفر الأدوية التي لا تحتاج إلى وصفة طبية، كالأدوية الخافضة للحرارة وغيرها في منزلك، وبعض المستلزمات الطبية كالمناديل الورقية. تأكد أن لديك ما يكفيك من الاحتياجات المنزلية.
إن اضطررت إلى البقاء في المنزل لمدة طويلة. علما بأن هذه القائمة غير شاملة، ويجب أن تتصل بطبيبك في حال ظهور أعراض أخرى، وبالأخص تلك الشديدة منها أو المقلقة، مثل صعوبة أو ضيق التنفس، أو ألم مستمر، أو الشعور بضغط في الصدر، أو ارتباك وعدم القدرة على النهوض أو ازرقاق الشفتين والوجه. 24. ماذا أحتاج من العلاج عند الإصابة بكورونا المستجد؟ حاليا لا توجد توصيات بشأن أدوية معينة مضادة يمكن استخدامها لعلاج مرض فيروس كورونا المستجد، ويركز نهج العلاج على الأدوية المخففة للأعراض، والخافضة للحرارة مثل البارامول والإيبوبروفين، والمساعدة على الشفاء ومقويات المناعة مثل الكلوروكين الخاص بالملاريا، ومسكنات الألم ودواء علاج السعال مثل التيرايسولفين والميوكوسول، والراحة وتناول السوائل وتناول الأغذية المقوية للمناعة. وإذا كان مرضك شديدا فقد تحتاج إلى البقاء في المستشفى للعلاج. 25. ما هي طرق التأقلم ورفع الروح المعنوية عندما أشعر بالتوتر من مرض فيروس كورونا المستجد؟ خلال مرحلة مرض فيروس كورونا المستجد، قد تشعر بالخوف والقلق، أو تواجه صعوبة في النوم. وفيما يلي بعض النصائح التي يمكن أن تساعدك في التعامل مع التوتر أثناء مرض فيروس كورونا. تجنب مشاهدة أو قراءة أخبار المرض التي تسبب لك الشعور بالقلق. اكتفي بمشاهدة أو قراءة أخبار المرض مرة أو مرتين في اليوم. اطلع على الحقائق بخصوص المرض وشاركها مع الآخرين. اطلع على مواقع المنظمات الموثوقة مثل مراكز مكافحة الأمراض والوقاية منها، ومنظمة الصحة العالمية للحصول على معلومات. اعتني بنفسك وتناول طعاما صحيا، واحصل على قسط كاف من النوم. مارس التمارين الرياضية بانتظام. تجنب تعاطي الكحول والمخدرات. افعل شيئا تستمتع به مثل قراءة كتاب أو مشاهدة فيلم أو المشي. ابقى على تواصل مع العائلة والأصدقاء. عبر لهم عما تشعر به. احرص على أن تكون إيجابيا ومتفائلا. وفي النهاية نتمنى السلامة لكل شعوب العالم. وشكرا لكم على حسن المشاهدة ودمتم بكل خير.